شلونك ودادو؟ يلا وينك؟ 10 دقايق بكون عندك ان شاء الله، بس امشي لجوزي وجاية. ماشي روحي، عم بستناكي، لا تعوقي ها مثل كل مرة. يلا قوم، عم بستناكي، الفطور جاهز، كل شيء جاهز. ميت السلامة، البيت بيتك. ان شاء الله ما تجيب مع اولاده. يا اولاد تعالوا لعندي، تعالوا لكم. هلا خالد جاي لعنا وبجوز تجيب مع اولادها، ان شاء الله ما تجيبهم، بس اذا جابتهم ان شاء الله ايش بتسووا؟ بتنكتوا البيت؟ ايش بتعملوا؟ شو عم تشتغلوا انتوا وهنن؟ ما بتخلوهم لا يمد ايدهم على شيء، لا يدخلوا لجوا على الغرف، لا كذا، بتسكري بتلحقيهم، انت الكبيرة عم بوصيكي بتلحقيهم. هاو ليك انتوا مسؤولين. هلا عم بقول اذا بتجنوا او بتسووا شيء، يا لطيف ايش بدي اسوي فيكم؟ ليلتكم سودة، ليلتكم سودة اذا بتبركوا عاقلين وبتخرجوني قدام الخلايق لفرجيكم. وبندق هالجرس وبتجي خالة فريال وبدخلوا اول شيء هالاولاد، وهي هن داخلين هيك شيء هيك البرع بتطلع هيك حواليها، ما عم برقدوا، عم بتحربشوا على الحيطان، عم بنطوا على الابواب. واولادها طبعا التوصية اللي وصلتهم لاولادها ربي يسر بنتكت نص البيت. لا تواخذينا ودادو، هاي يمكن وجعنا لك راسك. لك لا روحي، لا ايش عم تحكي انت؟ اصلا الاولاد كلهم مرشين، يعني اولادي احسن مالك شايفه؟ عادي خيت، عادي اولاد، هن اولاد خلي يلعبوا. لك ابوس قلبهم انا ما احلاهم، لك والله كثير كثير حلوين، الله يخلي لك اياهم يا رب، وخصوصا هذا الصغير هذا. لك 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 ابوس روحك انت، لك تكفني تقبرني، لك روحي يخلي لي قلبه ما احلاه، الله يخلي لك اياه يا رب. البيت بيتك، روحي ها خذي راحتك، انا بس رايح اطلع على القهوة وارجع. انا بفرجيكم بسيطة. عيوش تعي لك، لك تعي، ولك تعي بقول لك تعي، لك تعي لعندي، تعي. ايش صار لكم؟ فلتوا فرد فلتة؟ انا مو قلت لكم تبركوا عاقلين؟ صار لكم جنيتوا وفلتوا ما بتبركوا؟ هيك دائما بدك تخجلوني قدام العالم وفلتوا انتوا ولاد خالي؟ على اساس بدك تبركوا عاقلين؟ ولك لكسر راس، بس انا بفرجيكي المساء، انا بفرجيكي لابوكي ولا لا اخلي يشبحكم شبح واحبسكم في الاوضة، لا بقى في دخله ولا بقى في طلعه، تخجلوني قدام الخلايق قدام العالم. قاموا ليك اطلعوا لبرا، ليش عم تطلعوا على تخوتي؟ قوام خدي لي لسه من هذاك السعدان الصغير ياخذ القلم نزل شخوط على الحيطان، احوط لي اياهم كلياتهم، ايدي حتتكسر انا من كثر ما عم بمسح، ركتي وليك لازم تطلعي عليهم، لضل انا الحقكم. قوام طالع لي هالسعدي لبرا. وهي احلى فنجان قهوة لك. وين خالي وين راحت؟ ايه روحي هون، انا هون، انا بس شطحت ابني الصغير على التخت، مو معلش جوا حطيته شوي مشان الصوت بتعرفي انت. لك لا هي نظري موت لك البيت بيتك، خدي راحتك لك يا قلبي. فبتسألها بتقول لها ايش وضعه مو له حفوضه؟ بتقول لها لا انا اصلا اولادي ما لهم العادة طول ولا بشخوا تحتهم، وحدوا ابو نص ساعة زمان في الولد شخاخ وصل لراسه ومعبي لها التخت ومعبي لها الشرشف ومعبي لها الدنيا كلياتها. لا تواخذينا ها ودادا، والله ابني ماله بالعادة يعني ها، بس يمكن اخذ برد ما بعرف ايش صاير معه. لا لا عادي ولا يهمك، روحي انا اليوم كنت اصلا بدي اشيل شراجف كلياتهم اكبهم واغير الفرشة عادي يعني ولا يهمك. يلا خيط بتوصينا بشي لاني قربت جاي جوزي بتعرفي عم بظبط له العشاء هسه والاكل وهيك. وحاج هي صرنا من الصبح عندك وجعنا لك راسك اكيد حقك علينا والله. لا يا فريال مو عيب عليكي تحكي هذا الكلام، لك البيت بيتك مثل ما حبيتي، امانه برقبتك، كل ما جيتي بتجيبيهم معك، هلا خصوصا هذا الصغير لك ابوس روحه لك خليني نضرة. مع السلامة روحي.